هذا الماء الا درتيه كيجي كيجي. باقي ما مسقيش، ما مسقيش. زوينة، ما تدخلش بعدا. لا. ما به شيء. واش مر زعما ولا؟ لا. لا، مزيان. دابا الحوت اللي كيلعب دور هنا، فهمتي؟ كياكل الميكروبات كلها، كيصفي الماء. صفايا. شوف دابا الا مشيتي للمناره من بعد كيحطوا شحال ديال الحوت، كينقز غير ترمي طرف ديال الخبز وينوض، كنشوفو كيطلع فوق الماء كيبقى ياكل. علاش كيديروه؟ باش ينقي داك ديال الماء ديال المناره، لان المنارة كتجي واحد العين من الفوق وكتدخل فيها تحت ديك القبة ومزوقه وداك الشيء تما، فهمتي؟ كدوز حداها، الا مشيتي حدا جهة الباب كتشوف الساقيه دايزه كتدخل لذاك. زمان كانوا الدولة المرابطيه كانوا.